السلام عليكم. بالنسبة للاكيسيون الأولى هذا كمعطى كنكونو جاوبنا عليه في السؤال الأول مثلا بار ريكيرونس كو ان اونتخ دو اي كاتر. دابا السؤال اللي هو معني بالأمر هو هذا السؤال هذا مع هذا السؤال هذا. مونطخون كو 4 موان يو ان بلس 1 بلي بوتي كو 4 موان يو ان سور 2. كما العادة هذه متفاوتة، غادي نحسب الفرق ونبين الإشارة ديال هذا الفرق. مثلا غنحسب هادي ناقص هادي. الوغ إذا عندنا كيل كو سوا ان دون ان، سنحسب 4 موان او ان بلس 1 ناقص تحقاوس 4 ناقص او ان على جوج. الهدف ديال هذا الفرق هذا غتحسب الفرق ودرس الإشارة ديالو. غير واحد المساعدة مهمة جدا، مساعدة شنو عندنا في السؤال السابق أن او ان محصورة ما بين 4 و 2. هذه مساعدة دائما في هذا الحد. هذا الحد اللي تيكون في اليمين هو هذا تيكون في اليمين، وهو باش غادي نعملو هذا هو باش غادي نديرو العامل المشترك. يعني هنا خصني نبين هاد الكمية بحالها، نبين واحد الكمية بحالها وندير بها العامل المشترك. ديما هاد التمارين هادي هي الفكرة باش توصلوا للإشارة بطريقة سريعة. إذا أنا غنحسب هذا ونخرج منه هذا العدد هذا، عاد ندير عامل مشترك، بمعنى هذا ما نبقاش نقيسو. إذا 4 ناقص يو ان بلس 1 هي 5 ناقص 4 على يو ان، عوضت بالقيمة ديالها، ناقص 4 ناقص يو ان إلا بغينا نقولو على 2 تساوي. نحسب 4 ناقص 5 هي موان 1 موان هي بلس 4 سور يو ان موان. كما العادة قلنا هذا ما نقيسوش، ممكن نكتبو بهاد الطريقة، المهم ما نقيسوش هذا، نخليوه هكا حتى نبينو بواحد بحالو في هادو بجوج اللي هما هادو. تساوي واحد المقامات، تولي عندي موان يو ان بلس 4 سور يو ان موان زان دومي عامل لي 4 موان يو ان. اللي كتساوي هو العامل المشترك بان هو 4 ناقص يو ان 4 ناقص يو ان. إذن 4 ناقص يو ان عامل لاش. إذا هنا شنو غيبقى؟ تبقى 1 على يو ان، وهنا شنو غيبقى؟ 1 على 2. إذا تساوي 4 ناقص يو ان، نوحدو المقامات لهادشي اللي هنا، هي 2 يو ان، وهنا تعطيني 2 ناقص يو ان. وحدنا المقامات. إذا لاحظوا معايا علاش قلنا نعملو بهاد الكمية اللي كتكون هنا، لأن هاد الكمية اللي كتكون هنا كنعرف الإشارة ديالها دابخي صا. إذا الفكرة هي كالتالي. الإشارة ديال 4 ناقص يو ان، عندي يو ان قل من 4. إذا شنو غادي نستلزم هادي؟ أن إلا جبنا الان للجهة الأخرى غتولي عندي حنا أون كاغ. دابا نكتبو النتيجة. غادي نكتب هذا بلي سالب ونقول لكم علاش. أولا الإشارة ديال هذا والإشارة ديال هذا والإشارة ديال هذا. عندي يو ان أقل من 4، ها هي غنهز إلى هادي. هذا يستلزم أن نحرك ان الجهة الأخرى تولي 0 أقل من 4 ناقص يو ان. إذا ها هو هذا أكبر من 0، إذا هذا موجب أقل. وهاد 2 يو ان بما أن يو ان ما بين 2 و 4 راه موجبة، أي 2 يو ان راه موجبة، كاغ يو ان ما بين 4 و 2 راه موجب في 2 راه هو موجب. شنو آخر؟ هذا اللي هنا موجب، بقالنا هذا. إي أون شنو عندنا يو ان كبر من 2، يعني 2 أقل من يو ان. غنحرك يو ان لعند 2، 2 غتبقى بلاصتها، نجيب يو ان لعندها، أقل من 0 اللي هو نيجاتيف. هذا نيجاتيف، ها هو. نيجاتيف على البوزيتيف هو بوزيتيف، على نيجاتيف هو البوزيتيف نيجاتيف. إذا هذا هو هذا السؤال هذا. إذا نواصل. بالنسبة للسؤال الآخر، سنستنتج من خلال هذا السؤال أن 4 ناقص يو ان أقل من 1 على 2 على بويسونس ان موان زان. هذا السؤال هذا عندنا 2 طرق باش نبينوه، إما بار ريكيرونس. علاش هذا بعدا ما بيناش بالريكيرونس؟ لأن عندي باش نعوض، عندي يو ان بلس 1 لقيتها باش نعوض، هذا ما عنديش يو ان. إذا ما عنديش بيو ان يعني خصني نحسبو بشي طريقة اللي هي غير مباشرة. هنا ممكن نستعمل الريكيرونس ونستعن بهذا المعطى هذا السؤال هذا كيولي عندك معطى كما استعملنا هذا السؤال رديناه معطى،
حتى هذا كيرجع معطى، هذا اللي جاوبنا عليه قبل قليل. اذا هذه قلت اما كنستعملوا الريكيرونس واما كنستعملوا هذه الطريقه هذه اللي هي تفكيك هذه العلاقه. دونك غادي نفككوها بالدارجه، غادي ناخذ ان ياخذ كاع القيم ديالو نصرفوها. اذا لاحظوا معي، اذا لدينا سنبدا قلنا كيلكو سوا ان، شنو عندنا كيلكو سوا ان دون ان، عندنا 4 ناقص يو ان بلس 1 أقل من 4 ناقص يو ان على جوج. حاولوا هاد على جوج نبينوه. علاش لأن السؤال بغيت غتكون عندي واحد على جوج، ما نخليش ديك الجوج تبقى كسر باش ما تربجناش شويه في الحساب. دونك غنديرو هي واحد على جوج عامل 4 ناقص يو ان. دونك عندي هادي، لدينا هادي، دونك هادي بلا ما نبقاو نشوفو فيها، دونك هادي أقل من واحد على جوج 4 ناقص يو ان. اذا غنصرفوها، ما معنى نصرفوها؟ نبقاو ناخذ القيم ملي تيكون ان، مثلا نبداو بهاد ملي تيكون ان في زيرو، ملي تيكون ان تساوي زيرو تكون عندي 4 ناقص يو زيرو بلس 1 اللي هي يو ان اقل من واحد على جوج 4 ناقص يو زيرو. تنعوض الان بالزيرو، فين ما كانش ان كنعوضو بالزيرو. بوغ ان ايتيغال ان، دونك كنبقى نبدل ان 4 ناقص شحال هنا 1 زائد 1 اللي هي 2 ان دومي أقل من 4 ناقص يو، دونك الآن كنعوضوه بالأن. دونك ان إيتيغال أ 2 نفس الشيء، دونك 4 ناقص يو 3 أقل من واحد على جوج عامل ل 4 ناقص يو جوج. إذا حداش غادي نحبس الشباب؟ حد هاد السؤال اللي بغيناه هنا، لاحظوا جيدا هنا. دونك حد هادي 4 ناقص يو ان، هنا كنحبس. دونك كنبقى غادي حتى لاش؟ حتى ل 4 ناقص يو ان. اذا لاحظوا شنو تيوقع من تنكتب هنا واحد كنجي لحد اللي قبل منه، دونك يو ان بلس 1 ان بلس 1 اللي قبل منه اللي هو ان، جوج واحد 3 اللي قبل منها هو جوج. اذا ان شنو غادي يكون قبل منها؟ يكون قبل منها يو ان موان 1. اذا وهكذا. اذا شنو غادي ندير الشباب؟ دونك غادي نضرب طرف بطرف و ملتيبليون كوتي بار كوتي بار كوتي. إذا نضرب طرف بطرف، لكن باش نضرب طرف بطرف قواعد التأطير شنو كتقول؟ خص هاد الكميات تكون كلها موجبة. دونك 4 ناقص يو ان راه موجبة، يو ان بلس 1 4 ناقص يو ان بلس 1 موجبة، كلهم موجب، ممكن نزيد أكبر من صفر كلهم. علاش؟ لأن حسب هذا السؤال الأول، هذا الريكيرونس اللي كنجيبو عليه 4 يو ان أقل من 4، يعني مهما يكون ان كيفما غيرنا ان فإن يو ان أقل من 4. يعني إلا كانت هنا ان بلس 1 راه يو ان بلس 1 أقل من 4، يعني إلا جبنا اليو ان للجهة الأخرى تبقى عندي 4 ناقص يو ان بلس 1 أكبر من صفر. إذا ممكن نضرب طرف بطرف. دونك نضرب طرف بطرف في هاد الجهة هادي شنو غنلقى؟ نلقى 0 في 0 0 اكسيتيرا. وهنا غادي نلقى هادي في هادي في هادي في هادي في هادي، عقلوا معايا هما غاديين. وهنا في هاد الجهة هادي شنو غنلقى؟ واحد على جوج واحد على جوج واحد على جوج ان مرة، دونك غتكون عندي واحد على جوج واحد على جوج ان مرة. وعندي 4 ناقص يو زيرو في هادي في هادي في هادي مستفين هنا كلهم. دونك غنلاحظ بلي هاد 4 ناقص يو ان ممكن نختزل بها بهادي، يعني نقسم عليها لأنها تخالف الصفر. وهاد 4 ناقص يو زيرو غتكون في الجهة الأخرى على اليمين وعلى اليسار ممكن نختزل بها. وهاد 4 ناقص يو 3 ممكن نختزل بها، وهادي غادي تكون نختزل بهادي اللي قبل منها. دونك شنو اللي غيبقى؟ فهاد الجهة كاملة غيبقى غير هذا اللي قالوا لنا في السؤال، غيبقى 4 ناقص يو ان بوحدها. وهنا قلنا غتبقى واحد على جوج واحد على جوج أس ان، عفوا هنا أس ان، وتبقى هادي ما لقاوش مع من نختزلو بها. دونك هنا 4 ناقص يو زيرو. إذا دونك هي 4 ناقص يو ان أقل من واحد على جوج لكل أس ان. وهنا 4 ناقص يو زيرو، يو زيرو هو جوج، دونك 4 ناقص جوج اللي هي جوج، سيتادير أن 4 ناقص يو ان أقل من دونك شكون هو جوج هو، إذا نعلم أن جوج هو واحد على جوج لكل أس موان زان اللي كيساوي والواحد هو أس موان زان، بمعنى واحد على جوج لكل أس موان زان. إلا حسبتو هادي تلقاوها هي جوج. إذا نحتفظ، دونك غتولي هنا واحد على جوج أس ان في واحد على جوج لكل أس ان موان زان. إذا نحتفظ أس موان زان عفوا. إذا نضرب ونحتفظ بالأساس ونجمع الأس. إذا الأساس هو واحد على جوج ونجمع الأس هي ان موان زان، وهذا هو السؤال المطلوب. إذا هذا هو السؤال، كيف نجيب على السؤال باستعمال طريقة، هذه طريقة نسميها قد نسميها طريقة مباشرة.
اذا ممكن يقول لنا استنتج نهايه او حساب النهايه ديال يو ان، وهذا هو كاع الهدف من هذا التمرين هذا، هو نحسبوا لا ليميت ديال يو ان. اذا لاحظوا جيدا معي، باش نحسبوا لا ليميت ديال يو ان غنعتمد على قاعده التاطير. اذا عندي حسب هذا السؤال هذا ان هاد العلاقه اللي فيها يو ان محصوره ما بين 0 و 1/2 اس ان موان 1. اذا لدينا النهايه ديال 0 في الانفينيه 0، والنهايه ديال 1/2 لكل اس ان موان 1 اللي هي 1/2 في هذا العدد هذا. اذا 1/2 محصور ما بين ناقص 1 و 1، اذا النهايه ديالو كتمشي لاش لصفر. اذا نستنتج ان هذه كتمشي 0 وهذه كتمشي 0، يعني ان اللي الوسط حتى هي كتمشي لزيرو. اذا ماذا يمكن ان نستنتج؟ اذا بغينا الليميت ديال يو ان غنوزع الليميت، غتولي هي الليميت ديال 4 ناقص الليميت ديال يو ان كتساوي 0. ندي هذه الجهه الاخرى، النهايه ديال 4 هي 4، وتساوي ان الليميت ديال يو ان كتساوي 4. اذا هذا هو هدف هذا التمرين.